يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله راح تكون بيف السمبوسك. طبعا هاي الوصفة من الوصفات السهلة والبسيطة للسمبوسك، وإن شاء الله اليوم راح أعملها بحشوة اللحمة، وأكيد ممكن تستخدموا الحشوة اللي أنتم بدكم إياها. تابعوا الفيديو وتعالوا نشوف طريقة العمل. أول خطوة هون رح نحضر للعجينة. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج 3 كاسات من الطحين. رح أحكي ملاحظة مهمة بالنسبة لكمية الطحين، هي كمية تقديرية، ممكن تضاعفوا الكمية وممكن تختاروا المقدار اللي انتم بدكم إياه. طبعا الطحين اللي استخدمته اليوم بالوصفة هو طحين متعدد الاستعمالات. استخدمت اليوم طحين البيت اللي هو نفسه طحين زهرة، من أجود أنواع الطحين. هلا هون رح نحتاج 3 ملاعق كبار من النشا. النشا هون طبعا بيعطي قرمشة للعجينة. ورح نحتاج كمان معلقة صغيرة من الملح. ورح نحتاج من المكونات معلقتين كبار من الزيت النباتي. وآخر إشي هون رح أنزل المي. بالنسبة للمي هون رح نحتاج 1.25 كاس من المي. طبعا مقدار المي بيختلف حسب نوع الطحين. انتو في البداية هون بتحطوا أول كاس، الكمية اللي بتضل بتحطوها حسب حاجة الطحين. طبعا هون رح أبلش في العجن، نستمر في العجن حتى تتشكل معنا عجينة طرية متماسكة. العجينة هون ما تشدوها كثير في الطحين، خلوها تكون معكم شوي طرية. هيك عندي قوام العجينة ممتاز. بغطيها بتركها ترتاح تقريبا مدة ساعة أو حد ساعة إلا ربع. وبهاي الفترة هون رح أبلش أحضر للحشوة. بالنسبة للحشوة هون رح نحتاج كمية من الزيت النباتي. ورح نحتاج كمان هون البصل. البصل هون استخدمت حبتين حجم وسط، فرمتهم كثير ناعم. رح أنزل هون 3/4 الكمية. الكمية رح تضل معي، رح أحطها آخر إشي. بقلب البصل مع الزيت، وأول ما أشوف عندي هون البصل بلش يتذبل، رح أحط ربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ربع معلقة صغيرة من الهيل المطحون. بقلبهم. وبعدين هون رح أنزل اللحمة. بالنسبة للحمة هون رح نحتاج 600 جرام من مفروم اللحم. طبعا نوع اللحم اللي استخدمته اليوم هي لحمة العجل، وإذا حبيتوا تستخدموا الغنم أكيد ممكن. رح أقلبهم. ورح أترك اللحمة هون حتى تستوي. طبعا كل شوي كنت أقلبها. وأول ما أشوف عندي هون اللحمة نشفت ميتها، رح أحط كمية البصل اللي ظلت. بهاي الطريقة بناخذ أفضل نكهة للبصل. رح أحط معلقة صغيرة من الملح. رح أعدل هون الفلفل الأسود والهيل المطحون. البهارات ذوق شخصي، ممكن تحطوا البهارات اللي انتم بتحبوها. بقلبهم. بتركهم تقريبا مدة دقيقتين. بطفي الغاز هون ورح أنزل نص كاس من البقدونس المفروم ونص كاس من الكزبرة. الأفضل لما تيجوا تنزلوا الورقيات إنه الغاز يكون عندكم طافي، حتى كمان تحتفظ الورقيات بنكهتها. بخلي اللحمة هيك على جنب حتى تبرد. وهلا هون رح نشوف العجينة. هون زي ما حكيت لكم العجين تركتها ترتاح تقريبا مدة ساعة. إذا ما معكم وقت ممكن تتركوها حد ساعة إلا ربع. ما شاء الله العجينة طرية وناعمة مثل المعجونة. رح أبلش هون أقطع فيها. التقطيع رح أقطعها في البداية ل4 قطع. رح أخذ كل قطعة وأعملها على شكل كرة. وبعديها رح أرش عليها شوي من الطحين. وبغطيهم بتركهم يرتاحوا تقريبا مدة ربع ساعة، وبعديها بشتغل فيها. شغلة كثير مهمة عنا بالنسبة للعجينة هاي، لازم ترتاح حتى إنها تفرد معكم. كل ما تركتوها ترتاح بتعطيكم نتيجة أحسن. طبعا هون رشيت كمية منيحة من الطحين، وبلشت أفرد فيها حتى تكون معي رقيقة. طبعا الفرد إحنا بدنا إياه يكون معنا في الطول. هلا هون رح أحط حشوة اللحمة. اللحمة عنا هون شرط أساسي لازم تكون معنا باردة. عملت هون خلطة الطحين مع المي، حطيت معلقة كبيرة من الطحين مع 3 ملاعق كبار من المي، وذوبتهم كثير منيح. وحطيتهم هون على الأطراف حتى تسكر معي العجينة كثير منيح وما تفتح معنا أثناء القلي. رح أعمل خطوط بهاي الطريقة. وبعدين هون باستخدام قطعة البيتزا رح أشيل هون الأطراف الزايدة. طبعا هاي الأطراف الزايدة بتجمعوها وبتتركوها ترتاح، وبعديها بتشتغلوا فيها. هيك عندي طبعا طريقة التشكيل كثير بسيطة. هيك عندي صارت جاهزة.
راح أحطهم هون على قطعة السيليكون. طبعا قطعة السيليكون هون رشيتها بكمية منيحة من الطحين ورتبت القطع عليها. في حال مش متوفرة عندكم بترتبوا قطع السمبوسك هون على قطعة قماش حتى إنها ما تلزق معكم. في حال بدكم تفرزوها بترتبوا القطع على صينية مفروشة ورق زبدة، بتدخلوها الفريزر حتى تجمد معكم القطع، وبعديها بتعبوها في أكياس. بالنسبة للقلي عنا هون لازم يكون زيت غزير وحامي على نار واطية. وأول ما ننزل عنا هون قطع العجين بنرش عليها الزيت بهاي الطريقة حتى إنها تنفخ معنا. أهم خطوة عنا هون لازم يكون معنا الزيت حامي. بتظلكم تقلبوا فيها حتى تاخذوا درجة اللون اللي انتو بدكم إياها. طبعا في حال طلتوها مجمدة بتتركوها تفك شوي بدرجة حرارة المطبخ، وبعديها بتبلشوا تقلوا فيها. هون أول ما أخذت درجة اللون اللي بدي إياها حطيتها على صينية حتى تصفت تماما الزيت، وبعديها قدمتها. ما شاء الله الطعم الريحة جدا شهية. الحشوة مثل ما بدكم، ممكن تحشوها باللحمة أو الجبنة حسب الحشوة اللي انتو بتحبوها. وهي وصفتنا لليوم، بتمنى انها عجبتكم، بتمنى كمان انه الفيديو عجبكم. اذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي والاشتراك فيها، ويعطيكم الف عافية.